يلا يلا. لا يسلموا للبنت لانه هن رسموهم بابا. يلا يلا جيب بسكليتك ويلا. بابا كمان. طب اسألهم للبنات هن عم يلعبوا. يلا رادي يلا امشي. رادي مو انا كنت انت قاعد بالبيت قلت لك امشي نروح على جنينه، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ يلا بابا يلا. بابا الله يرضى عليك. بابا بابا يا ممثل انت. بابا. انا رايح. ما تروح. كم مرة قلت لك لا تعيط؟ لا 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 بابا ارجوك. تعاليك عم تعمل عصافير، تعال نروح نشوف بركي احسن لك مشون. لا ابو ضرطة هنيك يكون. يلا على السريع، انتبه، روح على السريع، وقف قبل الحمامات وانزل من على بسكليتك ومش ابو ضرطة. جرب. يلا روح روح انت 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 ليك اقدر تروح. ما عم يسبك، شو عم يقول لك؟ ما عم يسبك، هو عم يحكي معك وانت عم تحكي معه وخلص.